هارون حسن عبد الفتاح، طالب بقسم اللغة العربية، كلية الآداب، جامعة جنوب الوادي. قصيدتي بعنوان سحر وجمال. عيون كالنجوم لها بريق، ونور بريقها يشفي العليلا. فإن أفلت عيونك مر قاد، أتاك الحسن مقهورا ذليلا. أمتع مقلتي نظرا إليها، ونوم الليل أهجره طويلا. وصبحك في الشروق أضاء كونا، ظلام العمر صار له خليلا. حديثك بالشفاه يصير شهدا، يحل رحيقه بحرا ونيلا. وثغرك إن أصيب ببعض حزن، أقمن له ليالينا عويلا. حديثك بالشفاه يصير شهدا، يحل رحيقه بحرا ونيلا. وثغرك إن أصيب ببعض حزن، أقمن له ليالينا عويلا. وهذا الحزن صار لنا عدوا، بسيف الحب نصرعه قتيلا. ترسمت السعادة في حياتي، فما أبصرت إلا هالسبيلا. وجدت من النساء الأرض ملأى، فما شاهدت فيهن البديلا. إذا مرت على أرض خراب، تراب الأرض أهداها النخيلا. سأقضي طول عمري في عذاب، إذا يوما تقلدت الرحيلا. لأنت القلب في أحشاء جسمي، وحاش القلب أن يدعى البخيلا. وروحي بين أضلاعي خذيها، وهذا جهد من ملك القليلا. إذا وزن الوداد بكل قلب، وجدت لعشقنا قدرا جليلا. وإن ذكر الزمان جمال أنثى، لطاب الذكر إذ كنت الدليلا. شكرا.